السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وفي احسن حال. صاحبة القصة بتقول: انا والسواق واللي حصل بينا. لايك واشتراك وفعل الجرس عشان يوصلكم كل جديد من قناة معلومة كل يوم، بتقدم حكايات وقصص حصرية، قصص لتوعية البنات والشباب، قصص من الأحداث اللي بتحصل يوميا. وهنبدأ القصة. صاحبة القصة بتقول: أنا بنت عندي 22 سنة، شغالة في محل ملابس. شغالة في المحل. طبعا المحل ده بيتعرض عليه يعني الحلو زي ما بيقولوا والوحش، والزباين اللي هي يعني مقتدرة واللي ضعيف شوية. يعني المحل بيتعرض عليه كل حاجة. في يوم من الأيام وأنا واقفة، ودخل عليا واحد وواحدة، شاب ومعاه واحدة ومعاها أولاد في إيديها. كانت بتشتري ملابس لأولادها. وده طلع مين؟ طلع أخوها. قعد بيتكلم معايا، وبصراحة كان شاب مش عايزة اوصف لكم الجمال اللي فيه والحلاوة. شاب يعني كده زي ما بيقولوا يتخطف خطف. شاب، وزي ما تقولوا بقى الحب من اول نظرة. مجرد ما انا شفته اعجبت بيه وحبيته. على شكله بقى مش عارفة، هو كان اسمه سيد. المهم اول ما اتكلمنا مع بعض وقعدنا نتكلم، طلع سواق تاكسي، يعني بيسوق تاكسي. اتكلمت انا وهو في المحل وهزرنا كده مع بعض ومش عارفه ايه يعني. وبعدين ايه، اخته بتقولي على فكره ده مش عايزه اقولك، ده البنات عامله عليه كده. بتقولي ده البنات عامله عليه كده، والكل بيحبه وبيموت فيه. المهم ايه، اشترى الملابس هو واخته. اخته كان جوزها مسافر وهو جاي معاها. اشتروا الملابس، وجه وهو ماشي راح مديني رقم تليفونه. اداني رقم تليفونه وبقت يكلمني. واخته كمان كلمتني وقالت لي: بصراحة انا هقولك على اللي فيه. هو بصراحة يعرف بنات كتيرة، والبنات كلها بتجري وراه وبتحبه. فانتي ركزي وخدي بالك واللي يعجبك. قالت: فعلا انا حبيته. وهو ايه، قعد يقول لي: على فكرة انا خلاص من ساعة ما انا عرفتك ما فيش اي حد في حياتي الا انتي، وانت كل حاجة، وانا بحبك وانا وايه. وعمل لها البحر طحينة بعد ما كان مقطع السمكة وديلها. عمل لها البحر طحينة ليها وما فيش الا هي ايه في حياته. وهاجي تقدم لك فعلا. راحت قالت لوالدها ولوالدتها، سألوا عليه. ده هو يعني باباها قال لها: يا بنتي على فكرة احنا سألنا عليه. هو بيقولوا يعني ماشي ومش كويس. ده ماشي مع البنات ومع الستات وعلى فكرة والحاجة يعني اللي بيعملها دي ممكن على فكرة انت تحسي بها بعدين. هو كده عمل لك البحر طحينة. على فكرة اللي يعرف الموضوع ده بيمشي فيه. قالت: انا اصريت وقلت له لا، ده هو حلف لي ما هيعرف حد تاني وخلاص على كده، وكل حد من حياته شاله وطلعه ومفيش قلانة في حياته وفي قلبه ومش عارف ايه. قال لي: ما تجيش بعد كده وتندمي. انا قلتلك فكري كويس وخدي قرارك بعد ما تفكري كويس. احنا مش هنوافق دلوقتي لغاية ما تقعدي كده مع نفسك وتفكري. قالت: انا اصريت اني انا اتجوزه. فعلا اتجوزته وعشنا احلى كام شهر مع بعض. حوالي 3 شهور 4 شهور عشناهم، مش عايزة اقول لكم. فعلا كان زي ما بيقولوا مكفي وموفي في كل حاجة، وكان ما شاء الله عليه. انا نزلت شغلي وجيت في يوم من الايام
انا كنت في الشغل وجيت حسيت ان انا تعبانة، قلت خلاص انا هروح. انا فتحت باب الشقة ودخلت، سمعت صوت انا بصراحة اتخضيت، انا قلت حرامي، ما هو من عادته ان هو بيجي في الوقت ده من شغله. انا بصراحة كنت هصوت، فضلت ماشية ورا الصوت، وانا لقاه جوزي جايب واحدة على سريري في أوضة نومي، هو وهي مع بعض. أول ما دخلت فعلا صرخت بأعلى صوتي، واتصدمت صدمة عمري أول ما شفته. هي لبست هدومها وقامت تجري، فتحت الباب وقامت تجري، وهو قاعد يعتذر ويتأسف ومش عارف ايه، وما عادش هتحصل واعتبريها أول مرة وآخر مرة، ما عادش هتتكرر تاني، ومعلش وما تسيبيش البيت وتمشي. والمهم ايه، قاعد يقدم اعذاره. جيت انا خلاص قررت وحطيت في دماغي، قلت يعني هو حلو ليه، هو وحش ليا؟ طب انا بقى هشوف، انا كمان بقى ايه، هشوف نفسي بقى. قالت رحت، ودي كانت بقى يعني الشيطان بقى لعب بيا. رحت ايه، بقيت البس قصير، وبقيت احط مكياج زيادة عن اللزوم. يعني مكياج مش عايزة اقول لكم، ببقى طالعة رايحة الشغل عاملة زي ما بيقولوا زي عروسة الحلاوة من كتر المكياج. وايه، وقلت لا، انا كمان هعيش بقى حياتي، وانا مش همشي مش اغضب وامشي، ولكن ايه، انا بقى زي ما هو بيعمل فيا انا كمان هعمل فيا. بدأت اتعرف على يعني حد زباين تيجي المحل، واقعد ايه اتكلم معاهم واهزر واضحك، لحد في يوم من الايام دخل واحد كده، كان هو ومراته، شكله مريش بقى يعني كده، معاه فلوس كتيرة، وقعد يهزر معايا ومش عارفه ايه، وبقت يهزر بايده ويمد ايده على حتت كده في جسمي كده ومش عارف ايه، وانا بجيب لهم في الملابس وكده. وراح في الاخر، راح ايه، اخر وهم ماشيين بعد ما مراته طلعت كده، راح رامي لي الكارت ايه قدامي فيه الرقم بتاعه. وجيت بالليل لقيته ايه بيرن عليا قال لي انزلي لي. فعلا نزلت له ومشيت معاه. خدني شقة، شكله يعني هو ايه ماشي، هو كمان ايه زي ما بيقولوا ايه، ماشي بقى في الستات. خدني الشقة جاهزة من مجاميعه، مفيهاش حاجة ناقصاها. ورحنا ايه، قضينا ليلة هناك. وبقت كل ما يعوزني ايه يتصل عليا وانا امشيله. فعلا بقيت عايشة حياتي بالطول والعرض، ولا جوزي بيقول لي رايحة فين ولا جاية منين، ولا انا كمان بقول له رايح فين ولا جاي منين. خلاص على كده. وبقيت ايه، بصراحة يعني حطيت مسافات بيني وبين جوزي، لحد ما خلاص زهقت من الراجل ده. وجيت في يوم من الايام لقيت واحد دخل عليا، شاب كده ما شاء الله عليه، هو كمان مش عايزه اقول لكم. المهم قعد يتكلم معايا وكده، وراح ايه، قال لي كان صاحب المحل مش موجود. قال لي على فكره كنت عايزه اقابل صاحب المحل. قلت له خلاص، هو دلوقتي مش موجود ولما يجي. قال لي خلاص طيب خدي رقمي اهو، ولما يجي يبقى قولي له ايه، يعني في حد جالك هنا وساب لك رقم التليفون بتاعه. فعلا ساب رقم التليفون، لكن هو ما كانش بقى جاي لصاحب المحل، هو كان جايني انا، وساب رقم التليفون ليا. جيت فعلا تاني يوم لقيته برضه بيرن عليا، مشيت له. بقيت اقضي وقت برضه انا وهو، لحد ما في يوم من الايام لقيت نفسي حامل. جريت عليه وقلت له الحقني، ده انا حامل. قال لي طب وانا اعمل لك ايه؟ قلت له تعمل لي ايه ازاي، اللي في بطني ده منك. قال لي لا، انت مش ست متجوزه؟ قلت له اه متجوزه، بس جوزي بقاله فتره ما جاش ناحيتي. قال لي انا ماليش دعوه، انا بصراحه في الحمل ماليش، انت ست متجوزه، اتفضلي روحي بيتك، والراتب بتاعك او الشهرية بتاعتك يعني المرتب هبعتهولك كل اول شهر، وروحي صلحي امورك مع جوزك وانت كده لسه في بداية الحمل. وايه،
واول ما تصلحي امورك مع جوزك يحصل كل حاجة بينك وبينه، وبعد كده ايه تعالي قايله له ان انا حامل وخلاص على كده. لكن انا بتاع عيال ولا حمل تقوليلي لا انا ماليش في كده، وسيبي الشغل وروحي وامشي. فعلا ما لقيتلهاش حل، عملت زي ما قلت له ما قال لي، ورحت فعلا وعدلت اموري مع جوزي، وحصل بيني وبين جوزي علاقة. وبعد كده بعدها بحوالي شوية كده رحت قلت له انا حامل. جوزي فرح وكان طاير من الفرحة، وبقت ناقص يشيلني اقول لكم فين في راسه. وجيت في الاخر وخلفت ولد، وجوزي مهتم بالولد، بس انا ضميري بيأنبني. بصراحة انا شايفة ان هو يعني انا نسبت الولد ليه ولد مش ولده، هو ما يعرفش اي حاجة. فانا دلوقتي مش عايشة مستريحة خالص، تعبانة في عيشتي وعمالة افكر مش عارفة اعمل ايه. هل اصارح جوزي بالحقيقة واقوله، ولا اسكت، ولا اعمل ايه؟ دي كانت قصتها النهاردة. لايك واشتراك، تفعلوا الجرس عشان يوصلكم كل جديد من قناة معلومة كل يوم. تقدم حكايات وقصص حصرية، قصص لتوعية البنات والشباب، قصص من الأحداث اللي بتحصل يوميا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.